سلام الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ مرحبا بكم مره اخرى في قناه عالم فاطمه المتنوع الجميل. اليوم كيف ما شفتوا الفيديو اللي فات، درت لكم واحد الوصفه طبيعيه بخصوص ضيق التنفس والسعال والبرد واللي عنده حاله يعني الاعراض ديال كورونا ممكن يستعملها. هذيك الوصفه اللي كانت درت لكم في الفيديو اللي فات يعني لقات واحد استحسان كبير. اليوم عندي لكم هذه الوصفه الثانيه، حتى هي ديال السعال. هذه مجربه مني شخصيا صراحه. كان عندي كان ضربني البرد شويه وكان صدري مزير صراحه، استعملتها ولكن الحمد لله والله من اول ليله قدرت انني نعس مزيان. عندي في هذه الوصفه عندي دانون طبيعي بدون سكر، دانون طبيعي بدون سكر، دانون طبيعي. عندي الكركم خرقوم بلدي، عندي الزنجبيل سكنجبير طري، عندي واحد راس ديال الثومه، عندي راس ديال الثوم. هاد الوصفه هذه سهله وزوينه صدقوني، يعني راه ما فيهاش مع دانون وهذا اللي ما كيقدرش ياكل سكنجبير ولا هذا طري. ولكن هاد الوصفه صراحه والله العظيم انا جربتها، هذه زوينه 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 بزاف، يعني تتحيد هذاك الكحبه وداك الشيء زوينه. غادي ندوزو نديرو الطريقه، نوريكم كيفاش غنستعملها. اول حاجه غادي ناخذوا هاد راس ديال الثومه، عفوا نجيب واحد الطاسيل نحط فيه هذه، غادي نحك هاد راس ديال الثومه، غادي نحكو هكا. ممكن هاد الوصفه تعطيوها حتى لوليداتكم اللي ضربهم البرد. غادي ناخذ هاد الزنجبيل حتى هو نحكو شويه، واحد تقريبا معلقه صغيره ديال السكنجبير. السكنجبير تغسلوه مزيان، يعني راه عارفين الغبره وعارفين الميكروبات وداكشي، تغسل مزيان ويتنشف عاد ممكن نحكوه. غادي ناخذوا هاد دانون هذا، غادي ناخذوا واحد المعلقه كبيره ديال خرقوم بلدي، عفوا معلقه صغيره ديال الخرقوم بلدي، غادي نديرها في هذا الدانون مسوس. وغادي نزيد عليها هاد راس ديال الثومه محكوك، وهاد الزنجبيل تقريبا معلقه صغيره اولا ما تكونش عامره، معلقه كبيره ما تكونش عامره بزاف. وغادي نخلطوا مزيان هاد المكونات هذه مع الدانون هذا. صدقوني هاد الوصفه فعاله فعاله مزيان البرد. دابا نتوما عارفين يعني الجو كيتبدل وكلشي دابا مريض بالبرد والكحبه هاد الوصفه راه زوينه، هذه مجربه مني شخصيا صراحه، كتعطي واحد الراحه للكحبه والصدر الوصفه كتولي عندنا بحال على هذا الشكل هذا. فيما نبغيو نعسو كل نهار هذا دانون هذا يعني غناكلوه في ليله واحده، ما يمكنش غادي مثلا هاد المقادير اللي عطيتكم ديال ليله واحده ملي نبغيو نعسو صافي حتى اننا نتخشاو في الفراش وداكشي غادي ناكلو هاد الدانون كله. يعني هاد الشيء المكونات هذه اللي درت كلها غادي ناكلوها وما غاديش نشربوا عليه الماء وغادي نعسو وغتحسوا بالراحه. والله العظيم صدقوني الراحه صراحه وصفه فعاله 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 زوينه ومجربه مني شخصيا. كنتمنى انكم تجربوها وتبارطاجيو هذا الفيديو كذلك مع العائله والاصدقاء ديالكم وحتى الوليدات ديالكم اللي ضربهم البرد ولا صدرهم تيحرقهم ولا شي حاجه، اللي عنده الكحبه جافه. هاد الوصفه راه فعاله زوينه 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 بزاف. المهم نتمنى تجربوا هاد الوصفات هادو اللي عطيتكم في الفيديو اللي فات وهذا الفيديو هذا. نتمنى انكم تبارطاجيو بزاف هاد الوصفات هادو، لان هادو احنا محتاجين لهم في هذا الوقت هذا، محتاجين لهم وبزاف. بارطاجوهم مع الناس ومع العائله ديالكم ومع الاحباب ومع الاصدقاء، راه وصفات فعالين. مازال عندي لكم وصفه اخرى ان شاء الله، حتى هي ملي غادي نوجدها غنحضرها غادي نقدمها لكم. هذيك الوصفه غادي تبقى يعني كنوجدها ولكن كتبقى تقريبا عندنا واحد المده ديال شهرين، يعني طول طول الفصل ديال الشتاء والخريف هذيك الوصفه خصها تكون عندنا. اما هاد الوصفات هذه اللي درت معكم اليوم هذه يعني كنخلطوها
وكناكلوها في نفس الليله، يعني ما كنخليوش حتى للغد. بحال دابا هذا خلطته دابا، يعني من ناكلوه كله، ما عادش نخليو حتى منه حتى الغد. يعني كل نهار غتاخذوا كاس ديال دانون، وهاد المقادير اللي عطيتكم، يعني معلقه صغيره ديال خرقوم بلدي، ومعلقه ديال الزنجبيل مطحون، وراس ديال الثومه. يعني كل ليله تستعملوا هاد المقادير هذه. نتمنى ان هاد الوصفات انهم يعجبوكم وتجربوهم بالنسبه للناس المرض، وتبارطاجيو الفيديو. والى الملتقى ان شاء الله، والى فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو واللايك والتعاليق زوينه ديالكم. الى الملتقى ان شاء الله.